نيوتك. عسلامتكم ومرحبا بكم في نيوتك. اليوم باش نحكيو على واحد من اصدارات شركة ريلمي في عالم الهواتف الذكي، الريلمي C55. يجينا ب écran 6.72 pouces، نلقاو ب deux caméras 64 و 2 ميجا بيكسل. نجيو لل stockage نلقاو 128 جيجا و 256 جيجا، وبالنسبة لل RAM نلقاو 6 و 8 جيجا. ال processeur باش يكون octa-core، وال batterie باش تكون بسعة 5000 ملي امبير. بالنسبة لل système اندرويد باش يكون 13، والسوم باش نلقاوه ب 550 دينار. نيوتك. من عالم الهواتف نمشيو للغات، بالضبط ديولينغو، واللي هي احسن application تنجم تتعلم بها لغات العالم الكل. والحاجة اللي ميزت ال app هذه اللي هي تعلمك طريقه النطق الصحيحة والكتابة. كانت هذه نيوتك لليوم، نتقابلوا غدا في نيوتك جديدة. bye bye. نيوتك.